بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. أما بعد، الله تعالى بركتنا دير شهود الله أرشو مجيء الله رب العالمين فرشا حمد وثناء تعالى الله فاتي الله رب العالمين الله جل جلاله بشي شكر لله يا الله يا الله بشي نعمة كل دي يا الله سبحانه وتعالى بشي بر وشيم رحمة الله فإلى ترباد الله تعالى آخر النبي يقول الله يريد فري اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ونرى مؤمن بيان ترى عرفنا على ذكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى بيكون بلا تكبا الله تعالى بيكون بلا بلا خمو كل جدول الله توفيق دو بلا بلا مجلس المجيء شريك غيره وأزم المجيء شريك غيره على عقيدة على عمل على أخلاق إن بيكون صحيح غيره الله تعالى توفيق دو. محترم درادران الإسلام البيان بنا الجينا يقولون رنتو من توحيد الدرس الرشي منهج التوحيد المستوى الثالث التون إلى إن شاء الله خطأ يمدي يا رجال خطأ شيء نفاق المنافق المتعلق تويك منافق الدباب أباك بروا خواجي أجا أرباك يوم أبو خواجي دبا النفاق العقدي عقيدة غير عقيدة من مجيء منافقين نعوذ بالله. أجا يمدى النفاق العملي عملي شبه عمل مجيء المنافقين وهو عمل شيء من أعمال المنافقين مع بقاء الإسلام. وهو عمل شيء من أعمال المنافقين عمل المنافقين إذا خديجين حموكل منافقر حموكل غريبو تو إيمان تكيبو إيمان هرنا بدأ وهذا لا يخرج من الملة. إن الله منافق كحموكل ولا ملة تكون خارج نويبو دين البطل تكيبو لكنه وسيلة إلى ذلك كنتو بشي مشيار تكاوريبو أن الله خمكان البدر كان بتوت إيه وبما يفنسيبو ده إن الله يوتره كفر ما يوزيو وصاحبه يكون في إيمان ونفاق وإذا كثر صار بسببه منافقا خالصا. فلو صاحبه يكون في إيمان فلذا منافق كحموكل ولا يبتو إيمانك السوء منافق ياسه تقول إن الله ذي منافق خم درام من تاكي تقول وتقول إن الله منافق خم زينك كفرينه صار بسبب منافقا خالصا. إن الله خموكل ولا خالص منافق وجبور زين النبي الكريم صلى الله عليه وسلم حديث شريف ما يفرميه 4 من كنا فيه كان منافقا خالصا. زابوتر سرقان خماسي سرقان خصاصي سرقان خصلتاسي إيه خالص منافق. ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق. ذاتون نيجي سرقانتون أكانتا كه تولي تاربوتر سرقا كربا منافقي آگي والعياذ بالله حتى يدعاها ذاتون فجنديان إريناو دي ساريناو دي منافق تارخزر ولبتير تاجي. وإذا أتمنى تولي كي سريانين إذا أتمنى خان أمانة المنتو خيانة والعياذ بالله. وإذا حدث كذب خطأ إليه مساء خطأ. وإذا وعد وإذا عهد غدر إن اللي عهدنا مدلي ما شملين ما يخير غدر يقول. وإذا خاصم فجر إنسان مجيء نزل تانيره لافر تانيره ما إنسان يقول. ومن اجتمعت في هذه الخصال لا بد من كي سرقم تجمع تجيبه تريبا جمع فيه
الشر إتر بطرة زدقون خرابة يكون جمعين وخلصت فيه نعوت المنافقين الله ليه منافق زينك الصفات كل عسى إن الله ليه خالص بيه ومن كان فيه واحدة منهن ضربتر نك كم تجيبه صار فيه خسرة من النفاق ضربتر سلبكر البكر منافق تجيبه فإنه قد اجتمعوا في العبد خصال خير وخصال شر. يعني مزاجا الله بندق كذا إتراكياتهم بلا خمكة كي أركياتهم براي خمكة كي وخصال إيمان وخصال كفر كياتهم إيمان الخاصة كذا كي أركيات كفر الخاصة كذا كي ونفاق إن المنافق خاصة كذا ويستحق من الثواب والعقاب بحسب ما قام به من موجبات ذلك. أي شافي زان تربطر زدين إيمان خمسة أي نرسوا بكل فايبو أرزدين نيكي إن الله منافق هم كلاسة أي نرسان بكل فايبو ومنه الوقت التكاسل عن الصلاة ما قام به من موجبات ومنه التكاسل طيب بحسب ما قام به من موجبات ذلك ومنه التكاسل عن الصلاة مع الجماعة في المسجد المنافق مربوط له التكاسل عن الصلاة في جماعة المسلمين مرتفعنك وجماعة المجي موسط مزديا وإنه من صفات المنافقين عند الخميس منافق من شرخان فالنفاق شر وخطير جدا تقول المنافق قضيان كلامه ينزل بنا ينخذنا بشيء خطر جنيد وكان الصحابة يتخوفون منه صحابة كلام الكور إن إيمان مليء مظبوط إن للجهاد قد يرى الله نبيفاد يقول دك فيرا مشتغير إترى أي منافقتون دنيا كتون إترى بشيء درتاكيدو قال ابن أبي مليكة خد أدركت 30 من الصحابة يبقى تابعي ابن أبي مليكة يبقى يترش صحابي لو قيده سيدنا خد كلهم يخافون النفاق على نفسه بياكلون تربط منافق خناء الكسم باب يركسو تاكد يا متن ترى dormai tak itu kialla inilah kami ane ekkan albada ekkan lu zede borone fakam mai kala yere dinatun kharij goriyore jahannam mahu mukhalladade illa goriyore kare tole aliya betta daimu maji edur khoigila yar bade amalar lu khoyumde arke sohoyum tole ekkan yang khatam gori al farq bain al nifaq al akbar wal nifaq al asghar bora munafiqire shara munafiqire mazutun ki farak ase tole shara bora munafiq ziba ase bora munafiqi ziba aqida maye yukhruju min al millah zana guhinno an illa munafiq dinatun khalid al wal nifaq al asghar la yukhruju min al millah zibani ka arbakra ase nifaq amali ibagulle millatun nalibu دو نمبر فرق يديك النفاق الأكبر اختلاف السر والعلانية في الاعتقاد والنفاق الأصغر اختلاف السر والعلانية تقولي يعني كي نفاقي هذا يعني اختلاف السر والعلانية في الاعتقاد يعني ذيك بطل اختلاف غرام كيوم مجي عقيدة مجي قلب المعاملة بيه والنفاق الأصغر اختلاف السر والعلانية تقولي زمانك الشورى نفاق سه إيبو يديك علانية دخل مجي إيبا منافق خمو كربوري نمبر إن النفاق الأكبر لا يصدر من مؤمن وأما النفاق الأصغر فقد يصدر من المؤمن زبانك مؤمن يبو إيبا تو بورا نفاق خندين نويبو زبا مؤمن تكيو إيبا تو شر نفاق كوي تكي أسأل نمبر الفرق إن النفاق الأكبر في الغالب لا يتوب صاحبه ولو تاب فقد اختلف في قبول توبته عند الحاكم. تقول زباني كي برا منافق سي عقيدة مجي إبا عنوانك بشيبا توبة نصيب نو
توبة والله نصيبنا بخلاف النفاق الأصغر يترمي الشر زعلان فلان إذا وعد أخلف وإذا تؤمن خان وإذا خاصم فجر إن إذا ما نشكرتم توبة والله نصيبه توبة بالله الله تعالى ترى توبة مقبولة. أما أهل النفاق الأكبر قال الله عنه صم بكم عمي فهم لا يعقلون. ذلك بڑا منافق أسي عقيدة قلب بيتره إذا رشمنا الله يقول صم بكم عمي فهم لا يرجعون أي إلى الإسلام في الباطل. وقال الله فيه لولا أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. إن آيات كل حد ترى أن مجدارتك توبة نصيبنا إن لم ترى مره الله سبحانه وتعالى تمام مسلمان كلوري بڑا نفاقتون فاقل بالله الله تعالى توفيق دو شر نفاقتون برو تاكي بالله إن بزيره إنتون هوشيار تاكي ره حين ربنا بليه الله توفيق دو جتراني كي شر نفاقون مجي مبتلايو توبة قريبانيو جتراني بڑا نفاقون مجي مبتلايو توبوا إلى الله الله نكفريايو الله نكرجوع الله سبحانه وتعالى ما بقدره الدور ما ختم بردنا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.